السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيده. اليوم ان شاء الله جبت لكم واحد la crème ديال la vitamine C. La vitamine C ضروري ندخلوه في الروتين ديال الوجه ديالنا، يعني اي سيده منا الروتين ديالها خصها تدخل ليه la vitamine C. La vitamine C مهم بزاف، مهم للتجاعيد ديال البشره، مهم لانه محاربة الاكسدة ديال البشره. شنو هي محاربة الاكسدة ديال البشره؟ البشرة ديالك ما تيخليهاش لك تتزراق. كاين سيدات تيقول لك البشرة نتاعتي تيتبدل ليا اللون ديالها، مرة زرقاء مرة تنشوف اللون تاعها شاحب. هنا la peau تاعك ما تيخليش فيها داك المشكل، تعطي اشراقه للبشره، تعطي نضاره للبشره، انه تيحارب لنا التصبغات وتيمنع التصبغات اللي تيجينا من الشمس، انه تيحفز لنا انتاج الكولاجين في البشرة ديالنا. عنده منافع كثيرة la vitamine C، خصنا ندخلوه في الروتين ديالنا، يعني والسن اللي خصنا ندخلوه فيه la vitamine C ابتداء يعني من العشرينات، اننا ندخلو la vitamine C في الروتين ديالنا. هنا نتوجه لواحد النصيحه، كاينين سيدات اللي تيتحسوا من السيروم ديال la vitamine C، يعني ديك le sérum تاع la vitamine C بحال السيروم ديال La Roche-Posay او لا سيروم فيشي او لا ال sérum Novexpert، دوك les sérums اللي تيكونوا مركزين تاع la vitamine C تيتحسوا منهم هاد السيدات هادو. هنا انا وحده منهم، حتى انا تيتحس ليا وجهي من السيروم تاع la vitamine C. يكون السيروم كيف ما بيكون تنشريه بالثمن غالي وماركات مزيانين، ولكن ملي تندير داك السيروم على الوجه ديالي تيوليو ليا حبيبات فيه رقاق وتيبدا تيحكني. هنا donc تنحبس السيرومات، ولكن ضروري خصني ندخل السيروم في وجه ديالي. اشنو درت؟ خديت واحد la crème اللي ديال la gamme dermaceutique. Donc هنايا عطاتني الطبيبة واحد la crème ديال la vitamine C، وقلت غادي نجربو معكم، حيت شحال هادي كنت بغيت ندير ليه فيديو ولكن الفرصة ما تحتش ليا، اللي هو la crème ديال dermaceutique vitamine C، crème اللي جامع لنا بزاف ديال الحوايج. اللي هو هذا هو الثمن ديالو مرتفع، ما نقولش لكم يعني ماشي من les crèmes الرخاص اولا من les sérums الرخاص، للاسف الثمن ديالو مرتفع، ولكن واخا الثمن ديالو مرتفع ولكن راه غادي يدي لكم واحد الوقت يعني طويل المدى. يعني هذا في 30 ml الثمن ديالو تقريبا 430 درهم، ولكن راه عولي انه غادي يدي يمشي معاك حتى ل 3 شهور، حيت تديريه شوية تديريه يوميا على الوجه ديالك كامل. يمكن كذلك يدار لنا المحيط ديال العين، يعني السيدات اللي تيكون عندهم داك المشكل ديال المحيط ديال العين، انهم اللون ديالهم غامق، ان عندهم تجاعيد في المحيط ديال العين، يمكن يستعملوه ليه. كذلك البنات دابا تنعرفوا البنات للاسف ولاو التدخين بزاف، الرجال كذلك، الدراري كذلك، يعني اللي تيكونوا مدخنين وتيكون الوجه ديالهم زرق او الوجه ديالهم كحل بسبب التدخين، تستعملوه هاد la crème هذا، تستعملوه مرة واحدة في الليل، مرة واحدة في الليل منين تبغيو تنعسوا تديروه شويه، يعني واحد ال quantité. انا الطريقة كيفاش تنوزع الوجه ديالي تقريبا راهي هاد ال quantité هادي بوحديتها توزعوها الوجه ديالكم كامله، يعني هي هاد ال quantité هادي اللي توزعوا الوجه كامل، ماشي ديروا quantité كثيره. داكشي قلت لكم راه غادي يبقى معكم طويل المدى. كيف قلت لكم السيدات للرجال كذلك، الوجه الشاحب، الاشراقه ديال البشره، التصبغات، التجاعيد، دوك الناس اللي تيكونوا تيدخنوا تيكون اللون تاعهم الوجه ديالهم ازرق والبشره ديالهم ما مصفياش اللون ديالهم، غادي تلاحظوا واحد الفرق كبير بهذا السيروم ديال dermaceutique C 25، هو antioxydant concentré، vitamine C concentré، فيه 25% ديال la vitamine C complexe، فيه la vitamine A. La vitamine A تنعرفوها على انها من اهم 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 الفيتامينات اللي تتحارب لنا التصبغات، اللي تتحارب لنا les taches، اللي تتحارب لنا البقع الداكنة واللي تتعطينا النضارة ديال البشره. عندنا العامل الثاني ال B5، ال B5 اللي تنعرفو تيساعد في الترميم ديال البشره، تيساعد على محاربة الشوائب اللي تيظهروا لنا في البشره. يعني بداتي عندك شي تيظهروا لك بحال les pores، المسام، الشوائب اللي تيظهروا في البشره، البشرة تيبداو تيكونوا فيها شي عيوب، مرات تيكونوا فيها حبوب، مرات تيكونوا فيها مشاكل. يعني هاد la vitamine B5 هو مرمم للبشره اللي تتحتوي عليه. وفيها la vitamine E. La vitamine E تنعرفوا المنافع ديالو اللي كثيرة بزاف. انه الشيخوخة ديال البشره، la vitamine E كذلك النضارة والاشراقه ديال البشره. la vitamine E اللي هو مضاد الاكسدة قوي وتيتواجد لنا في هاد la crème، هذا تيمنعو منعا كليا انه يتاكسد لينا، ولهذا تيبقى معنا la crème ديالنا واحد المدة اللي طويلة وتيبقى المفعول ديالو زوين بزاف المدة اللي طويله. يعني الثمن ديالو للاسف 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 غالي، 430 درهم في les parapharmacies. يعني la pharmacie تلقاو بواحد شي زايد بواحد، تلقاو 500 درهم ولا زايد اكثر. هادشي اللي كاين، ولكن راه كريم زوين بزاف. السيدات اللي عندهم مشاكل في البشرة ديالهم تيتحسوا من la vitamine C وخصكم ضروري تدخلوا روتين ديالكم. يعني استعملتوا هاد الكريم هذا، الطريقة ديالو كيفاش تدخلوه: يكون عندكم واقي الشمس ويكون عندكم منظف ويكون عندكم هذا، وهانتوما كملتوا الروتين ديالكم. هذا تيعملنا الدور ديال المرطب، تيعملنا الدور ديال التجاعيد، وتيعملنا الدور ديال المساعدة ديال البشرة على الاشراقه والنضاره و les taches والتجاعيد. donc الا استعملتي هذا، بلا ما تقولي يا اختي واش نستعمل المرطب قبل ولا نستعمل المرطب من بعدو، هذا راه تيستعمل على الترطيب وديال المعالجة ديال المشاكل ديال البشره. الوقت اللي امتى نستعملوه؟ امتى؟ عندكم جوج ديال الحالات، هما يديرين لكم تستعملوه الصباح وبالليل. تستعملوه الصباح وبالليل دغيا غادي يمشي لكم، دغيا غادي يتسالى لكم. ولكن انا تنقول لكم انا تنستعملو في الحقيقه، حيت نستعمل واحد الكريم، تنستعمل كريم في الصباح وتنستعمل الكريم في الليل. انا تنستعملو في وسط النهار، يعني في الوقت فاش تنمسح وجهي بقطين في وسط النهار تنستعملو، عاد تندير فوقو l'écran ديالي، حيت الصباح تندير واحد la crème تاع الحبوب، في الليل تندير واحد la crème تاع les rides. donc هذا تنخليه في وسط النهار. donc الوقت اللي نتوما تستعملوه في الصباح، في الصباح منين تفيقوا تغسلوا وجهكم منظف ديالكم وتستعملوه، ولكن ديروا فوقو الواقي الشمسي ضروري ضروري ضروري، l'écran ديالكم من فوقو. في الليل الا بغيتوش ديروه في الصباح، في الليل منين تبغيو تنعسوا تنظيف ديال البشرة ومن ورا ديروا la crème ديالكم وتمشيو تنعسوا وبصحتكم وراحتكم. ونتمنى la vidéo ينال الاعجاب ديالكم. الصورة ديالو غادي نخليها واضحة في اخر la vidéo، وبارطاجيو هاد الكريم مع اي وحده تتبحث على crème vitamine C اللي يعالج لها البشرة و crème vitamine C اللي ما يحسش لها la peau ديالها، صالح لجميع انواع البشره، جافه، الدهنيه، المختلطه، ما تيسببش الحبوب، ما تيسدش المسام، ما تيديرش حساسية في البشره، صالح المحيط ديال العينين. يعني عالجي الوجه وديري حتى المحيط ديال العينين وانت راكي مرتاحه. تنصحوا به الاطباء ديال الجلد وتنصحوا به الاطباء ديال التجميل بالدرجة الاولى. وبصحتكم وراحتكم، نتمنى la vidéo نال الاعجاب ديالكم، والى فيديو قادم ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الصورة اخر la vidéo.